السلام عليكم شباب شباب، شخباركم؟ ان شاء الله رب تكونون بافضل وباحسن حال. رديت لكم مقطع جديد. مقطعنا اليوم يا اخوان نختصر عليكم كل شيء. بالفيديو السابق قلت لكم اختاروا لي، المهم اختاريته وانتم مو ما اختاريته، بس اختياركم صراحة ما عجبني. المهم لقيت الخيار المناسب وهو يا اخوان السلاح اللازمه بيدي. نجي هنا، تعال حجي، ليش مظلوم؟ طبعا رغم انه ما عنده فيكتور، لكن فيكتور 19 طلقة، فيكتور طيح له لاعب؟ لا والله طيح له، لكن محترفين الراد لها. المهم ما عندي تومي جان تتطور، فلذلك قررت اخذ التومي جان. صراحة انا اقتنعت، قلبت، مليت، ردت فد سلاح مناسب غير التومي جان ما لقيت يا اخوان. والسكن اللي ما شايفه سكن قديم ونادر صراحة، هذا هو، لاحظ عيني قديم، هذا قديم. المهم عجبني صراحة، عجبني، وانا ما عندي سكن اللي يتطور. فشوف السلاح هذا ما العب به هواي، الشوت جن عندي ماكو، ماكو بس. فيلا بسم الله على بركة الله، ونقول استرداد، روح وجيب السلاح اللي يتطور. طبعا يتطور يحتسب، شلون اقول لكم، تقوية للحساب. تعال حجي، تجهيز، جيب الفخامة يا اخوان. هذا التومي جان امامكم، تعال حجي، شوف ترقية احتمال نطورها هسه، والله حلو، 5 مناسبة. هذا الشكل وهذا الكل مسج الحلو يا اخوان. طبعا اعذروني برد يا اخوان، قاعد برا. اي يا اخوان عندي فقط 3 كريستالات، انا مجمع لي كم صندوق على الانفور الثلجي ناوي افتح. والله اذا طلعت الانفور الثلجي مرتين يطول 2 كريستالات، وانتم اكثر كم تعرفون، او 3 على ما اعتقد. فنجرب حظنا كم صندوق احنا مجمعين. صندوق المميز فتحت عليه هسه امامكم، نطقطق هنا امامكم. شوف حجي، انت بس خلي يطلع لي شي براس خير نحلل المقطع بيه. شوف فتح، احنا موضوعنا مو هذا. تعال لاحظ لي العدد يا اخوان، 185 قطعة، كم صندوق يطلعن؟ وشرفك 180، اذا تحسب حساب عرب صح 18، لكن حلو 18 لا بأس. مباشرة بسم الله على بركة الله، ونطق 10 الأمنية. تعال حجي، أمنيتنا معروفة، الأنفور الثلجي. يا رب تطلع، يا رب يا رب يا رب تطلع الأنفور الثلجي. وهسه المقطع يصير مو مقطع يا اخوان، رهيب. يلا طقنا 10 بسم الله على، أو ليش نكسر الحظ؟ تعال حظ مجهول، آسف آسف على الصوت. نطق لنا حظ صندوق ثاني، نطق لنا ثالث سكيب أيضا ولا يهمك. اخوان هسه نجي على الخنفشارية، بسم الله على بركة الله، ابحث أهل اللايكات. روح يا رب شي قوي، ادعوا يانا يا رب شي قوي. إليكي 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 إليكي. والله تتشبه للأنفور، لكن حلو حلو حلو، لا بس لا بس لا بس، حلو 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 حلو. هاي يا اخوان قسم بالله وانا جاي منتج لاحظت هاي لكي ايش قد حبيته وما طلعت لي، سبحان الله هسه طلعت لي ولا قلت لي. هاي ال10 يا اخوان براسه خير. بسم الله روح. اول ما دخل قاع ندوس ردي، تخطط ردي، روح حجي، لا حجي قصرت. بسم الله على بركة الله روح. متابعين حظكم اسطوري، ايش مالكم هسه؟ روح. حظ مجهول، بحظي حظ المتابعين. شوف واستمتع الحركات، شوف هذا المقطع انفور الثلج، شوف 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 انفور يمكن توطى حبي. سكيب. فاكتبوا لي بالتعليقات اذا تحبون نسوي سلسلة كاملة لتطوير. او تطوير ال UMP. وعندكم هنا الاستاذ مطور كل message. يلا يا اخوان، احنا اشتريناك، والجنطة ايضا مشترينها. خل نطقنا بيها game بسرعة يا اخوان، game ساحة على السريع. خلوكم ويانا، let's go. Blue team has scored for the first time. No mercy! Blue team is in the lead. For the blue team! The blue team's streak has just been put to an end. Knock. Fuck. يلا يا اخوان، وتقريبا نقول وصلنا هذا الفيديو، فاعطونا رايكم لعب يعني متطور ولا ما متطور، والسلاح لا تحبون نسوي لنا فد اجزاء لتطويرته، ايضا اكتبوا لي بالتعليقات. وطلب اخوي، طلب بسيط، تضيفونه على التيك توك، اسمي على التيك توك اسمي 90، او تدخلون تلقوني ناشر انا صورة ناشر صورة بالمنتدى، طبوا عليه تاخذون الاسم. اذا تكتبون ثلج احتمال ما يطلع لكم، فاخذوا ال user مالته حتى تمسلت. ويا اخوان هذا ال ID، دعموني بالشعبية لان هالايام الشعبية جدا جدا فايدتني. وبس، معكم ثلجي، peace.